القاف من بدع الأشعار، والشاعر المبدع يزيد اهتمامه، والشاعر المبدع يزيد اهتمامه. يتميز الشاعر بوصفه للأفكار، في كل فكرة نادرة من كلامه، في كل فكرة نادرة من كلامه. على زمل التعليم عالينا الأقدار، بالقلب كل واحد وقمة وقامه، بالقلب كل واحد وقمة وقامه. غرناطة بتشهد على كل الأعمار، معلمين المدرسة بالزعامة، معلمين المدرسة بالزعامة. جهودهم تشكر من صغار وكبار، واستاذنا يفرض علينا احترامه، واستاذنا يفرض علينا احترامه. متوسطة غرناطة اليوم تحتار، معلمين نور ينزح ظلامه، معلمين نور ينزح ظلامه. تقاعدوا من بعد ما سادوا الدار، بالعلم والنماس واصل الشهامة، بالعلم والنماس واصل الشهامة. بغيابهم نلقى المشاقة والأمرار، وبقربهم نلقى السعاد والسلامة، وبقربهم نلقى السعاد والسلامة. يا رب تجزيهم مثوبة ومقدار، مقدارهم بالصدر واضح مرامة، ومقدارهم بالصدر واضح مرامة. أفعالهم بالطيب في سر وجهار، مكانهم بالمجد لين القيامة، مكانهم بالمجد لين القيامة. متوسطة غرناطة تقدم أخيار، خيرة رجال الكون عز وكرامة، خيرة رجال الكون عز وكرامة. في مدحكم بالشعر ما قدم أعذار، أنتم عقال اللي تعالى العمامة، أنتم عقال اللي تعالى العمامة. اليوم هل القاف من بدع الأشعار، والشاعر المبدع يزيد اهتمامه، والشاعر المبدع يزيد اهتمامه. يتميز الشاعر بوصفه للأفكار، في كل فكرة نادرة من كلامه، في كل فكرة نادرة من كلامه. على زمل التعليم عالينا الأقدار، بالقلب كل واحد وقمة وقامة، بالقلب كل واحد وقمة وقامة. غرناطة بتشهد على كل الأعمار، معلمين المدرسة بالزعامة، معلمين المدرسة بالزعامة. جهودهم تشكر من صغار وكبار، واستاذنا يفرض علينا احترامه، واستاذنا يفرض علينا احترامه. متوسطة غرناطة اليوم تحتار، معلمين نور ينزح ظلامه، معلمين نور ينزح ظلامه. تقاعدوا من بعد ما سادوا الدار، بالعلم والنماس واصل الشهامة، بالعلم والنماس واصل الشهامة. بغيابهم نلقى المشاقة والأمرار، وبقربهم نلقى السعاد والسلامة، وبقربهم نلقى السعاد والسلامة. يا رب تجزيهم مثوبة ومقدار، مقدارهم بالصدر واضح مرامة، ومقدارهم بالصدر واضح مرامة. أفعالهم بالطيب في سر وجهار، مكانهم بالمجد لين القيامة، مكانهم بالمجد لين القيامة. متوسطة غرناطة تقدم أخيار، خيرة رجال الكون عز وكرامة، خيرة رجال الكون عز وكرامة. في مدحكم بالشعر ما قد.